بس انا طالبه من الشعب المصري والعربي ان اي حد يشوف الانسان ده يبوله على يبوله على خلاص وجهه. يا خلاص يا شيرين، خلاص يا حبيبتي، خلاص المره الجايه حوارنا عن المزيكا. انا بعتذر على الكلمه دي، مش عايزين يعني هي مش يعني لا ما تعتذريش يا مدام، ما ينفعش يا شيرين، انا عايزه كل الناس تتكلم، ما ينفعش تتكلم بس عليه. ما ينفعش يا شيرين، ما ينفعش. انا بحييكي.